شفنا الفيديو اللي فات ازاي نخلص الأعمدة، الديزاين بتاع الأعمدة بتاعنا، وازاي نرسمها في الكاد، ازاي نعمل قصات الأعمدة بتاعتنا، ونتشيك كمان على القصات ديت في برنامج الإيتاب. ان شاء الله النهاردة هنشوف آخر فيرتيكال إيليمنت، وهو الحوائط القص بتاعتنا او الشير وول. الديزاين بتاع الشير وول هو مماثل برضو للأعمدة، ولكن في اشتراطات بسيطة بالنسبة للشير وول هنتعرف عليها مع بعضينا. يلا نبدأ. دلوقتي اول حاجه انا هعمل الموديل طبعا بتاعي، طبعا لازم يكون مرنون. هعمل select by object، هختار جميع الوول، بس لو انا اخترت بالطريقه ديت هختار الفيرتيكال شير وول، وهختار برضو معاها الريتيننج وول. خلاص، يبقى انا مش هختار بالطريقه ديت، هختار select by object وول، هختار بس الكور 250. السلكشن مش على طول، او انا مش عارف الطريقه اللي هختار بيها السلكت للاليمنت دوت. لازم اكون مشغل دماغي انا هختار على حسب ايه. طيب دلوقتي انا اخترت الحوائط بتاعتي. قبل لما ابدا ديزاين، يعني انا هبدا الاول اعمل ديزاين ليهم از كونكريت اليمنت. بس الاول انا هنا هتعرف على الديزاين بتاع الوول ذات نفسه. فعندي هنا ايقونه فوق معمول، لو انا وقفت عليها كده هلاقي ان هي شير وول ديزاين ديت، اللي انا هعمل بيها ديزاين للشير وول بتاعتي. هدوس على السهم ده زي العادي. الكود بتاعي SCI كود امريكي، بسيب كل حاجه زي ما هي، ولكن بخش هنا بس على select الديزاين combination. هندخل برضو الكومباينيشن بتاعتي في الديزاين، وهدوس اوكي. خلاص كده انا جهزت كل حاجه بالنسبه للديزاين. هسلكتها وادوس على start concrete ديزاين. هستنى ان هو يخلص ديزاين عندي، وبعدين هسلكت الحوائط بتاعتي وادوس شير وول ديزاين. لو احنا فاكرين انا كنت اديت بير ليبل لكل ليج من الليجز بتاعت الكور بتاعتي لكل دور. يعني انا كنت مسمي ديت مثلا بير 1، دي بير 2، بير 3، بير 4، بير 5، بير 6، وهكذا. هنشوف دلوقتي هل ده اولا صح ولا غلط. 2، هنشوف هل هو فعلا بيطلع لكل بير ليبل نسبة تسليح. ده اللي احنا هنتعرف عليه دلوقتي. طيب دلوقتي ده مطلع لي كمية تسليح. هنروح هنا برضو ندوس على السهم ديزاين ديسبلاي ديزاين انفو. هنطلع من هنا ايه؟ هنطلع من هنا نسبة البير رينفورسمنت ريشيو، وادوس ابلاي. دلوقتي هو بيقول لي دي نسبة التسليح بتاعتك. زي ما انتم شايفين ان هو مطلع نسبة تسليح لكل بير ليبل. طيب انا عايز اشوف ده في جدول. ممكن اسلكت على الحوائط ديت وادوس كنترول تي، او من ديسبلاي شو تيبلز، الاتنين نفس الحاجة. هخش على ديزاين شير وول ديزاين. بمجرد لما انا عملت ديزاين للشير وول، الخانة ديت هتتفتح لي. لو مش عامل ديزاين مش هتظهر. طيب هخش على ايه؟ هخش على الشير وول بير سمري وادوس اوكي. خلاص كده هيطلع لي ايه؟ اللي هيطلع لي دوت هو الديزاين بتاعي. زي ما قلت انا
لكل دور هيطلع لي البير بتاعه، بيطلع الحديد توب وبوتوم. هنشرح يعني ايه. بيطلع لنا هنا النسبة اللي احنا عايزينها هي الريبار الريكوايرد رينفورسمنت، دي النسبة اللي احنا عايزينها. وبعد كده هيطلع لنا حاجة اسمها شير ريبار، ده الحديد الرأسي وده الحديد الأفقي. طيب قبل لما نشرح أي حاجة بالنسبة هنا للديزاين، محتاجين الأول نفهم احنا هنعمل ايه دلوقتي. طيب انا هتخيل معاكم ان دي الحيطة بتاعتي. ايه نوع التسليح اللي موجود عندي في الحيطة ديت؟ التسليح اللي موجود معايا في الحيطة ديت اولا هو التسليح الافقي. بيبقى عبارة عن ايه؟ بيبقى عبارة عن تسليح بالشكل دوت، ده التسليح الافقي. يليه على طول، او علشان اكون دقيق، هنعمل نوعين او شكلين من الحديد او من الحوائط، وهقول ليه. ادي حيطة تانية معايا، وادي الشير او الحديد الافقي. الحوائط بتاعتنا فيها في الديزاين في نوعين. انا دلوقتي لو طلعلي ده يعتبر الحديد الافقي، وقلنا ان الحديد الافقي دوت الهوريزونتال ده بجيبه عن طريق الشير. طيب في حديد فيرتيكال. الحديد الفيرتيكال دوت لما بيطلع لي من الاريا ستيل ريكوايرد زي ما قلت وهشرح برضه، ده في منه نوعين. يا اما الحديد اللي هيطلع لي دوت هحطه دلوقتي في السايد دوت والسايد دوت ككونسنتريتد، بيتحط في مسافة معينة، والمسافة الباقية ديت بيتحط حديد مينيمم كل سبيسنج. فبالتالي الحديد اللي هيطلع لي من الفيرتيكال دوت هبدأ ان انا ارصه هنا بالشكل ده، وليكن مثلا في مسافة نقول 30 سنتي. ببدأ ان انا اكثف الحديد هنا واكثف الحديد هنا اهو، والباقي بيتحط حديد مينيموم بالشكل دوت، وابدأ ان انا احط الكنات الحباية بتاعتي زي ما هنشوف. دي النوع دوت اسمه concentrated reinforcement، يعني الحديد اللي طالع لي من الفيرتيكال ببتدي ان انا احطه في الاركان بتاعه الشير وول بتاعتي. طيب احنا ما بنستخدمش النوع دوت، امال احنا بنستخدم ايه؟ باجي على الفيرتيكال رينفورسمنت واجيب نسبة تسليح اسمها نسبة تسليح موزعة. بحط الحديد بتاعي موزع على الحيطة كلها بالتساوي. بس كده لا، واجي اقوم عامل هنا اكثف تسليح في الاركان بتاعه الشير وول بتاعتي، او المخ بتاع الشير وول بتاعي، وبعد كده اربط برضو بكنات حباية زي ما هنشوف. اذا احنا دلوقتي اكتشفنا معلومة، وهي ايه؟ ان الحيطان بتاعتي في منها نوعين. النوع الاولاني ان انا اسمها concentrated reinforcement، بكثف الحديد اللي هيطلع لي من الفيرتيكال دوت، بكثفه في المخ بتاع العمود، في الاركان بتاع الاركان بتاعت الشير وول. الحديد دوت بكثفه في المخ دوت في مسافة وليكن نقول 30 سنتي.
يبقى الاريا ستيل اللي هتطلع لي من هنا، طبعا هي هتتقسم على الاتنين وهنشوف ازاي، هتتكثف هنا وتتكثف هنا، وبعدين يتحط هنا حديد مينيموم مثلا 12 كل 200، يعني 5 12 في المتر. فيعتبر ده التسليح دوت بنسميه تسليح كونسنتريتد. ليه كونسنتريتد؟ لان الحديد بتاعي اتمركز فين؟ في المخاخ بتاعت الوول او الاركان بتاعت الشير وول. طيب احنا ما بنستخدمش عادة الحل دوت، بنستخدم حل تاني، وهو ايه؟ ان انا الحديد اللي هيطلع لي من هنا بعمله معاملة السلاب العادية، بمعنى ان انا بجيب هنا قيم حديد تسليح موزعة. طيب وبعدين ببدأ ان انا خلاص وزعت انا الحديد دوت، ببدأ ان انا اكثف هنا حديد بنسبة معينة. هنشوف النسبة ديت هي عبارة عن ايه. بكثف بس هنا حديد في المخ بتاع الوول. النوع ده اسمه distributed reinforcement. ليه distributed؟ لان انا يعتبر وزعت الحديد بتاعي بشكل منتظم. طيب ده التسليح بتاع الوول. يبقى انا منتظر من هنا ايه؟ منتظر حديد رأسي. الحديد الرأسي دوت احنا قلنا اللي هي البرسنتج بتاعت الريكويرمنت او اللي هي الريكويرد رينفورسمنت. بس اللي بيطلع لي الحديد اللي بيطلع لي من هنا اهو، الحديد الريكويرد اللي بيطلع من هنا دوت ده حديد توتال في الحيطه، بمعنى ان هو بيطلع للسايد دوت والسايد دوت. فانا لازم اقسم هنا الحديد الفيرتيكال دوت على الاتنين عشان يطلع لي بير سايد. ده اول تسليح. تاني تسليح بيطلع لي هو الشير. الشير دوت هو الحديد الهوريزونتال الافقي. طيب في هنا تكثيف، بنكثف، قلنا بنكثف هنا او بنعمل concentrated reinforcement في المخ دوت والمخ دوت، او في الاركان بتاعت الشير وول. هنشوف النسبة بتاعتها في الكود. طيب ده يعتبر التسليح بتاعنا، وهنشوف موجود فين في الكود. طيب الاول نبتدي نشوف هل الموديل بتاعنا مظبوط، وايه المقصود بيه توب وبوتوم. طيب الاول هنشوف الموديل بتاعنا مظبوط كبير ليبل ولا لا. طيب انا دلوقتي طالع لي بيزمنت في الدور اللي هو في الستوري بتاعي اللي هو البيزمنت، طالع لي بير 2 بير 2 بير 3 بير 4، بس انا مش عارف بالنسبه لانهي دور. يبقى معنى كده ان انا اللي انا عملته هنا ما كانش صحيح، بمعنى ان انا كان المفروض ان انا ادي لكل حيطه لكل لج من هنا بس كلهم اديهم نفس البير ليبل. بمعنى ان انا دلوقتي الجزء دوت لو انا جيت بصيت هلاقي ان انا هنا كنت مسمي ديت بير 2. طيب دي بير 2. طيب في الليج ديت بير 3. طيب ما انا كده ما قدرتش برضو افهم انا بتكلم، او عشان برضو اكون دقيق دي بير 6، انا ما قدرتش افهم دي لانهي دور. طيب ومش هقعد اكيد احفظهم، انا لو معايا 13 دور هيبقى الحوار بالنسبه لي صعب. طيب ايه الصح؟ ان انا سلكت شويه الليج ديت من الوول واعمل لها اساين شيل بير ليبل، واديها وليكن بير ليبل 1. يبقى انا الارتفاع دوت او الليج ديت بكامل الدور اسمها بير 1. طيب ده هيطلع لي هيسهل لي بقى ازاي؟ ان انا هيطلع لي مثلا بالنسبه لبير 1 هيطلع لي لدور البيزمنت، لدور الاول، للدور الثاني، للدور الثالث. كده انا فهمت ان انا بتكلم على انهي ليج وانهي دور. هيبقى اسهل هناك في التيبل، وهنشوف مع بعضينا هيطلع بانهي شكل. خلاص هسلكت الليج دي كلها في كل الادوار وهديها بير 2.
وهنا بير 3 وهنا بير 4. يبقى انا كده عملت ايه؟ اخترت الليج ديت من الكور وسميتها بكامل طولها في العمارة بتاعتي او التاور بتاعي كلها نفس البير. الليج اللي بعديها برضو نفس الموضوع، ان انا هسلكت الليج بكامل الدور وهديها بير ليبل تاني، وهكذا بالنسبة للوول. خلاص هعمل ايه؟ هعمل ديزاين ونشوف هيطلع التيبل شكله عامل ازاي. طيب نكمل التسليح. طيب انا عايز اعرف التسليح المينيمم بتاعي بالنسبة للحديد الافقي والحديد الرأسي موجودة فين في الكود. طيب خلاص، لو رحنا عند صفحة 301 في الباب السادس هنلاقيه هنا بيتكلم عن ايه؟ بيتكلم عن الحوائط. لو طلعنا في اول الصفحة بيتكلم عن الحوائط في فقرة 6.5 بيتكلم هنا عن الحوائط وأقل عرض للحوائط. هيبدأ إن هو يتكلم إزاي نعمل أناليسيس للحوائط بتاعتي، نعرف إزاي الباكلينج بتاع الحوائط. طيب هنا هيتكلم عن إيه؟ هيتكلم عن أقصى حديد تسليح للحوائط بتاعتي، سواء للتسليح الرأسي أو التسليح الأفقي. طيب بالنسبة للتسليح الرأسي هنلاقي الجدول ده على حسب الاف يلد بتاعك. هنلاقي ان هنا حسب الستريننج اكشن اللي طلعالي على الحائط بتاعي. انا منلي القطاع بتاعي بيبقى عليه بيندنج مومنت، فهو بيقول لك ان جهة التسليح جهة الشد بيبقى نسبة التسليح 0.25 و 0.15 على حسب طبعا الاف يلد. ودوت بالنسبة للتسليح الأفقي عادة بيبقى ربع في المية. ربع في المية من ايه؟ من قطاع الخرساني. بمعنى ان انا لو الطول ده اسمه ال والعرض دوت اسمه بي، فانا نسبة التسليح بتاعتي قريناها ان هي بتساوي كام؟ 0.25%. معنى كده ان هي بتساوي كام؟ بتساوي 0.25 على 100 في البي في التي. دي كده الاريا ستيل بتاعتي. طيب دي نسب التسليح بتاعتي. طيب انا عايز اجيب التسليح المركز. قلنا هنا ان احنا هنستخدم، نفتكر مع بعضينا قلنا ان احنا هنستخدم النظام اللي هو بتاع الحديد الديستريبيوتد، بس الكوب بيشترط ان انا اركز هنا في الاركان بتاعه الحائط بتاعتي، اركز تسليح. التسليح دوت بيبقى قيمته هنشوف دلوقتي في الكوب بتبقى قد ايه. بركز هنا حديد وبركز هنا حديد. تعالوا نشوف القيمة ديت بتبقى قد ايه. هنخش على صفحة 332 في السلايد، هنلاقي هنا ان هو بيتكلم على اشتراطات حوائط القص. طيب علشان برضو نفهم البارت دوت بيتكلم عن ايه، هنطلع هنا فوق شوية هنلاقيه بيتكلم على اشتراطات الزلازل، اشتراطات الخاصة بمقاومة أحمال الزلازل. هيبتدي إن هو يتكلم بيعرف كل element من الاليمنتس بتاعتنا.
بيعرف النظم الإنشائية لمقاومة الزلازل، ازاي اقاوم الزلازل بتاعتي. في هنا حاجة اسمها منطقة حرجة هنحتاجها دلوقتي بالنسبة لي سواء كانت للكاميرات أو الحوائط، والحوائط احنا هنحتاجها دلوقتي. طيب هيتكلم على شوية اشتراطات بالنسبة للتسليح. أنا عايز بقى هنا حاجة معينة، اشتراطات الإطارات ذات الممطولية المحدودة. احنا قابلنا فين الممطولية المحدودة؟ هننزل لتحت شوية هنلاقي اشتراطات الإطارات ذات الممطولية الكافية. شفنا احنا فين الإطارات المحدودة والإطارات الكافية؟ شفناها واحنا بنحط الآر، لما كنا بنحدد نسبة الآر وقلنا ان الآر ممكن تبقى ب5 أو ب6 بالنسبة للإطارات الفراغية، وبالنسبة للحوائط بتبقى ب5 و7، وقلنا ان احنا دايما بنختار إطارات بنستخدم ممطولية محدودة، عشان كده الآر بتاعتنا ب5. طيب هنا الممطولية الكافية قلت ان احنا عادة ما بنستخدمهاش نتيجة ان الاشتراطات التسليح بتاعتها كتيرة جدا. طيب هنا بقى الاشتراطات بتاعت الممطولية الكافية، هنلاقي ان هو بيحدد لكل إليمنت خرساني اشتراطات تسليح علشان اقدر استخدم من خلالها الار بتاعتي، سواء كانت ب6 او ب7. طبعا 6 لو كانت للحوائط و7 لو كانت للإطارات الفراغية. فديت هي دي بقى الاشتراطات. طيب هناخد من الإطارات أو الممطولية الكافية حاجة بس بسيطة جدا بالنسبة لحوائط القص. هنا هو بيشترط في حوائط القص بتاعتي إن أنا أقل نسبة حديد لكل وجه بتبقى 25، أو أدنى نسبة تسليح رأسي كلي موزع للوجهين 25%. بقى أقل نسبة تسليح موجودة في الحائط بالنسبة للتسليح الرأسي 25% للوجهين. إذا لو أنا عايز التسليح للوجه يبقى يتقسم على الاتنين، ونخلي بالنا جدا من الموضوع ده. لا يقل قطر سياخ التسليح المستخدم عن 10 ملي، والمسافة ما تزيدش عن 200 ما بين السياخ. طيب ده بالنسبة للتسليح الرأسي. التسليح الأفقي برضو أقل نسبة تسليح 25%، وبرضو نفس الاشتراطات بالنسبة لأقطار التسليح والمسافات. بيقول إن أنا إذا كانت مساحة صلب التسليح الموزع أكبر من 1%، أو نسبة التسليح بتاعتي 1% للوجهين من مساحة القطاع، يضاف للتسليح الأفقي. يعني أنا دلوقتي مربط التسليح الأفقي بحديد بنسميه احنا في السوق حديد برندات، حديد أفقي. هو حديد بيبقى واحد بس. بيقولك إن أنا لو النسبة دي عدت 1% من مساحة القطاع، يضاف للتسليح الأفقي كانات حباية مغلقة لا يقل قطرها عن 8 ملي، أو 25% من قطر سياخ التسليح الرأسي أيهما أكبر، لربط التسليح الأفقي معا على جانبي الحائط، مخترقا سمك الحائط بواقع 4 نقاط على الأقل في المتر المسطح. يعني إيه الكلام دوت؟ إن أنا دلوقتي لو لقيت نسبة التسليح بتاعتي أكبر من 1% للوجهين، بعمل إيه؟ بربط بكانة حباية. ادي السيخ اهو، وادي السيخ اهو. الكانة ديت بتبقى كانة قطر 8، بسيب سيخ وامسك سيخ، اسيب سيخ وامسك سيخ، بتبقى على كامل الحيطة. طبعا هنشوف الرسم مظبوط ودقيق بالنسبة للكانات الحباية ديت، بس احنا دلوقتي بناخد افكار علشان في الاخر لما نيجي نجمعها نبقى فاهمين. يبقى انا دلوقتي فهمت ان اقل تسليح
رأسي وأفقي بيبقى 25%، إن أقل قطر تسليح مستخدم في الحوائط بيبقى 10 ملي، والمسافات ما تقلش عن 200. ده بالنسبة للحديد الأفقي أو الرأسي. زودنا حاجة بس في الحديد الأفقي، إن لو نسبة التسليح أكبر من 1% من نسبة القطاع بنربط بكان حباية، بنمسك سيخ ونسيب سيخ، بتبقى قطر 8. طيب دي الحديد الأفقي والحديد الرأسي. هنا بقى التسليح الرأسي المركز. قلنا التسليح الرأسي المركز ده بستخدمه في أنهي حالة؟ في الحديد الموزع، بحط نسبة تسليح فوق الحديد دوت في الأركان بتاعة الحوائط. يتم تركيز صلب تسليح رأسي في كل نهاية من نهايات الحائط، وكذلك في الأركان وأماكن تقاطعات الحوائط مع بعضها البعض، كما هو موضح في شكل 4-3. بيبقى بالشكل دوت. بنركز هنا حديد وهنا حديد، أو لو عندي الحيطة ديت تقاطعات كده بركز في كل تقاطع بالشكل دوت. طيب نسبة التسليح ديت بتبقى قد ايه؟ لا يقل قطر التسليح المستخدم، التسليح الرأسي المستخدم، عن فاي 12، يعني ما ينفعش اقلله عن فاي 12. لا تقل نسبة صلب التسليح المركز في كل نهاية من نهايات الحائط عن خارج حدود المنطقة الحرجة عن 1%. افتكر المنطقة الحرجة، يبقى النسبة ديت ما تقلش عن 1/10% خارج المنطقة الحرجة من مساحة القطاع الخرساني الكلي، وما تقلش نسبة صلب التسليح الرأسي المركز في نهاية كل حيطة من نهايات الحائط في المنطقة الحرجة عن 2% من مساحة القطاع الخرساني الكلي. يعني ايه الكلام دوت؟ خلينا نمسح الكلام دوت ونشرح. دلوقتي ده التور بتاعي. هنلاقي عندنا هنا مسافة رأسية اهي، ده الاتش بتاعي بتاعت التور. انا دلوقتي باصص اليفيجن للتور، ده الاتش توتال للتور. هنلاقي هنا ارتفاع نروح نحدده دلوقتي، اسمها منطقة حرجة. المنطقة الحرجة دي بيبقى ليها ارتفاع، وخارج المنطقة الحرجة ديت يبقى هو الارتفاع الباقي من المنطقة ديت. طيب هو بيقولك دلوقتي ان لو انا داخل المنطقة الحرجة هركز تسليح في المخ بلس التسليح الديستريبيوتد، نسبته قد ايه؟ 0.2% لكل كورنر. زي ما قلت ادي، عشان نفتكر، ادي الحيطة بتاعتي اهي، هركز لكل نهاية، في كل نهاية كده هركز 0.2% من قطاع الخرسانة. ده لو انا جوه المنطقة الحرجة. طب لو انا بره المنطقة الحرجة بستخدم تركيز 0.1%. يبقى نرجع نقراها مرة تانية. لا تقل نسبة صلب التسليح الرأسي المركز في كل نهاية من نهايات الحيطة في كل كورنر خارج حدود المنطقة الحرجة عن 1%. هو ده اللي احنا قلناه، ان انا في كل كورنر هركز 0.1% لو انا خارج المنطقة الحرجة. طيب لو انا داخل المنطقة الحرجة، لا تقل نسبة صلب التسليح المركز في كل نهاية من نهايات الحيطة في المنطقة الحرجة عن 0.2% من مساحة القطاع الخرساني الكلي. طيب نسبة أو المسافة المنطقة الحرجة دي نجيبها منين؟ احنا شفناها فوق لما شفنا في اشتراطات هنا بتاعت الخاصة بمقاومة أحمال الزلازل. هنلاقي هنا اتكلم عن
مفاهيم التصميم هنلاقيه هنا اتكلم على المنطقة الحرجة. طيب ايه هي المنطقة الحرجة اصلا؟ هي منطقة مشتتة للطاقة، هي منطقة في عنصر رئيسي مقاوم للزلازل تتعرض لأسوأ حالة تحميل، سواء كانت عزوم أو أحمال محورية أو أحمال قص أو لي. اللي ده اللي هو التورشن، والتي من الممكن حدوث مفصلة لدنة اللي هي البلاستيك هنجد نتيجة التشكلات غير المرنة الناتجة من عزوم الانحناء، ويتم تحديد طول المنطقة الحرجة لكل نوع من العناصر الرئيسية المقاومة للزلازل طبقا لما يلي. هنروح نخش على الحوائط. بيقول لك سدس الارتفاع الكلي للحائط، سدس الارتفاع الكلي للحائط أو طول الحائط. يبقى أنا عندي قيمتين للمنطقة الحرجة، يا إما بتبقى سدس ارتفاع الكلي للحيطة، يا إما بتبقى طول الحيطة، بس عندي شرط بحيث لا تزيد عن ضعف طول قطاع الحيطة، بحيث لا تزيد عن ضعف طول قطاع الحيطة. طيب دي معناها ايه؟ احنا دلوقتي فهمنا المنطقة الحرجة ديت بحط تسليح قد ايه. طيب انا دلوقتي عندي قيمتين للمنطقة الحرجة، يا اما تبقى لو دي ارتفاع الحيطة، وهي طبعا اكيد ارتفاع المنشأ، لو ده الاتش توتال، فانا المنطقة الحرجة بتاعتي بتبقى قيمتين، يا اما اتش توتال على الستة، او لو ده طول الحيطة ده ال ودي البي، باخد ال. يبقى انا المنطقة الحرجة دي احددها ازاي؟ بنقول اتش الارتفاع بتاع التاور بتاعي طبعا من وش الاساسات، بيبقى يا اما الاتش توتال على الستة، يا اما طول الحيطة، ايهما اكبر. يبقى انا باخد من هنا البيج، بس عندي شرط ان دي ما ينفعش تزيد عن ضعف ضعف طول الحيطة. طيب تعالوا نشوف احنا وليكن التاور بتاعنا طوله قد ايه. لو انا وقفت هنا هلاقي الزد بتاعتي ب10.7 ونيجاتيف 3، يبقى انا عندي 13.7. نروح نقسم 13.7 على الستة، 13.7 على الستة هتديني 2.28، يعني 2 متر 30. طيب انا الحيطة بتاعتي طولها قد ايه؟ نروح هنا نقيس الارتفاع دوت متر 30. لو ضربت المتر 30 في 2 هتديني 2 متر 60، وانا مطلع هنا كام؟ 2 متر 30. يبقى انا هاخد انهي؟ هاخد ال 2 متر 30، لان انا قلت ان الاشتراط بتاعي ان انا اخد الاكبر من الاتش توتال على الستة، او اللينس بتاع الحيطة، بحيث ان هو ما يعديش ال 2 ال. انا شفت دلوقتي ال 2 ال طلعت لي كام؟ 2.6، وانا من هنا طلع كام؟ 2.3. يبقى انا هاخد ال 2.3 عشان هو ما عداش ال 2.6. يبقى انا خلال 2.3 هحط نسبة قد ايه؟ 0.2%، ومن بعديها هحط
1%. ده الشرح الكامل بالنسبة لتسليح الحوائط. طيب عايزين دلوقتي بقى نروح نطبق، نمسح كل الكلام دوت ونروح نطبق علشان نفهم. طيب هسلكت اول حاجة الحوائط بتاعتي وابدأ start design، وبعدها اعمل start design للوول. ماشي، هسلكت دلوقتي الوول واعمل start design ونشوف التسليح هيطلع شكله عامل ازاي، و موزع لكل دور ولا لا. استنى بس يخلص ديزاين. تمام، هبدأ ان انا اسلكت الحوائط بتاعتي واعمل كنترول تي واختار شير وول بير سمري وادوس اوكي. طيب نصدر الجدول دوت للاكسل علشان برضو نفهم. احنا طبعا بندوس هنا نسلكت كل الجدول وندوس كليك يمين جوه كده، كليك يمين اكسبورت تو اكسل زي ما كنا بنعمل في السكيلينج. ماشي كده عمل صدر لي الجدول. طيب ممكن اعمل ايه؟ ممكن اسلكت الصف دوت وادوس على فلتر او كليك يمين يعمل فلتر علشان نقدر نختار من خلاله الادوار او على حسب البير. فبالتالي دلوقتي انا اللي عندي هو ايه؟ ان انا دلوقتي عندي بير واحد لكل دور، بير 2 لكل دور، بير 3 برضو بالمثل لكل دور، بير 4 لكل دور. كده بقى اسهل، لان انا دلوقتي بقيت عندي ايه؟ اللي موجود دلوقتي عندي هو ايه؟ ان انا عارف ان ده بير واحد وان ده بير 2 وبالمثل ده بير 3 وده بير 4. بقيت انا فاهم ان نسبة التسليح ده هيبقى بالنسبة للدور ده للدور ده للدور ده للدور ده. طيب هو بيطلع ايه دلوقتي؟ بيطلع حديد هنا، ده بنسميه بوتوم وده بنسميه توب. يبقى انا دلوقتي ده اسمه بير واحد بالنسبة لدور البيزمنت، ده دور البيزمنت اهو من اول هنا لهنا. فهو بيطلع ايه؟ بيطلع نسبة تسليح بوتوم وتوب. طيب بالنسبة للفيرست او الجراوند هيطلع بوتوم وتوب، وهنا هيطلع بالنسبة للفيرست بوتوم وتوب، وبالنسبة للروف بوتوم وتوب. ده اللي احنا هنلاقيه هنا. ان انا البيزمنت هلاقيه بوتوم وتوب، الجراوند بوتوم وتوب، بوتوم وتوب، بوتوم وتوب. انا فهمت دلوقتي ايه المقصود ببوتوم وتوب. يعني تاني، ان انا لو بالنسبة لي البير ديت الليج ديت، فانا عارف ان ده دور البيزمنت وان ده دور الجراوند وان ده دور الفيرست وده دور الروف. طيب هو بيطلع انهي تسليح؟ بيجي دلوقتي يقول لي ايه؟ بيقول لي بالنسبة للحيطة ديت لدور البيزمنت فانت عندك نسبة تسليح تحت بوتوم ونسبة تسليح فوق توب، ده بالنسبة للبيزمنت. طب بالنسبة للجراوند عندك نسبة تسليح بوتوم ونسبة تسليح توب. طيب بالنسبة للفيرست انا عندي برضو بوتوم وتوب، بالنسبة للروف بوتوم وتوب. طيب انا لما اجي اسلح هاخد الماكسيمم من التوب البوتوم والتوب لنفس الدور.
لان دي نسبة التسليح اللي هتمشي من هنا لهنا. يبقى انا بالنسبة للتسليح بتاعي هاخد الاكبر من البوتوم والتوب بالنسبة لنفس الدور. طيب ده كده بالنسبة للبوتوم والتوب. طيب ناخد اي بير، وليكن مثلا البير الثالث عشان نطبق عليه. فين البير الثالث؟ البير الثالث اللي هو دوت. البير الثالث اللي هو دوت. لو جينا دوسنا عليه كليك يمين هيفتح هنا الديزاين بتاعها. لا، نعمل انديفورم شيء. ده بير 3. طيب بير 3 دلوقتي بالنسبة للبيزمنت فدوت البوتوم والتوب بتاعها، وده الجراوند عندي بوتوم وتوب بوتوم وتوب بوتوم وتوب. طيب انا يهمني من هنا قد ايه، او يهمني ايه من دوت؟ يهمني الرو دوت. فبالتالي انا ممكن اخفي كل دوت، اعمل له هايد. يهمني الشير طبعا، السبيسنج وكل الكلام دوت نوعه يونيفورم. قبل لما ابدا ديزاين برضو علشان نكون قلناها، ادي هظهر جميع الحوائط. قبل لما ابدا ديزاين لازم اروح على اخر يعتبر عمود، الاقي هنا الايرور نو مسج. طيب هنا معنى كده، معنى ايه نو مسج؟ ان القطاع الخرساني بتاعي سيف. لان ممكن الاقي ان القطاع الخرساني بتاعي عايز نسبة او عايز يزيد نتيجة ان الحمل عليه او القطاع الخرساني انسيف. فبالتالي قبل ما ابدا ديزاين لازم ااكد ان الايرورز بتاعتي نو مسج. طيب هرجع اكمل التسليح بتاعي. قلنا هنختار وليكن بير 3. وهعمل ايه؟ انا دلوقتي محتاج دول برضو هعمل لهم هايت. يبقى انا دلوقتي معايا سوري. طيب دول هعمل لهم هايت. يبقى انا عندي ال required reinforcement، وعندي ال ريبار شير ريبار، ومش عايز اي حاجة تانية. يبقى انا كده طلعت البير بتاعي. يبقى ده الشكل بتاعي. انا دلوقتي عايز ايه؟ عايز الستوري. عرفت ان دوت بير 3. ده البوتوم والتوب بتاعتي. باخد الاكبر من البوتوم والتوب لكل دور، وهو ده اللي هيمشي بالنسبة للدور دوت. ده الريكوارد رينفورسمنت، دي نسبة التسليح اللي هتتحط في الدور دوت. ودي الشير، ده اللي هو الحديد الأفقي. طيب نبدأ. أولا احنا ممكن نعمل قصات بالنسبة للتسليح. لو التسليح قريب أنا ممكن أعمل قصات، بس بشرط إن التسليح في القصة ما ينفعش يقل. يعني إيه؟ يعني أنا دلوقتي لو هستخدم مثلا في الدور البيزمنت والجراوند هستخدم وليكن النسبة الأكبر من دول. أنا قلت دلوقتي هعمل قصة هنا وقصة هنا، يعني التسليح اللي هنا غير التسليح اللي هنا. خلاص تعالوا نشوف لو عملنا الحالة دي هتبقى عاملة ازاي. أنا دلوقتي هستخدم في البيزمنت والجراوند نفس التسليح، وبالنسبة للفيرست والروف هستخدم نسبة تانية، بس بشرط ان النسبة اللي موجودة هنا
ما تكونش بأي حال من الأحوال أقل من النسبة هنا، أو بمعنى أصح إن النسبة اللي هنا ما ينفعش تزيد عن النسبة اللي هنا. يعني أنا لو قررت هنا أستخدم، تعالوا ناخد بالأرقام، هاخد أنا دلوقتي كده قصيت هنا هستخدم نسبة تسليح، هشوف الأكبر من التوب والبوتوم في كل المجموعة ديت 0.85 و 0.74 و 0.78 و 0.63. الأكبر من هنا هو 0.85. يبقى أنا هنا هستخدم vertical، نسميها وليكن vertical. نستخدم نعمل هنا لديت merge ونكتب في النص، هنستخدم 0.85. يبقى انا كده استخدمت بالنسبة لي الدور دوت او المجموعة ديت كلها 0.85. يبقى انا ما ينفعش هنا، او العادي ان انا استخدم هنا حديد اقل، لان انا كده يعتبر عملت قصة زي ما احنا متعودين في قصات الاعمدة. بس هنا ما ينفعش استخدم باي حال من الاحوال 0.9. ليه؟ لان انت كده هتلاقي حديد فوق زيادة. طب انت الحديد ده هتضطر ان انت تزرعه، طب ازاي؟ ما ينفعش. يبقى انا هنا نسبة التسليح بتاعتي في القصات ما ينفعش الاقي ان فوق اكتر من تحت. القصات العادي ان تحت بيبقى اكبر من فوق. طيب نشوف هنا احنا هنستخدم نسبة قد ايه. هشوف الاكبر من 0.71 0.57 0.74 0.73. يبقى انا هستخدم هنا 0.74. هل كده صح؟ صح جدا. ليه؟ لان انا نسبة التسليح الفيرتيكال تحت كانت 0.85 وفوق 0.74. ده العادي اللي بيطلع في التسليح بتاع الحوائط، ولكن وارد ان احنا نلاقي ان فوق اكتر من تحت، ودي اللي بتعمل مشاكل. يبقى هضطر ساعتها امشي المجموعتين دول بنفس التسليح اللي فوق. يبقى القصات لازم تحت يبقى اكبر من فوق. لو لقينا ان فوق اكبر من تحت هضطر ساعتها امشي المجموعتين دول بالتسليح اللي فوق، والغي ساعتها القصه ديت. طيب كده بالنسبه للحديد الفيرتيكال. طيب بالنسبه لحديد الشير فهو 625. طيب انا دلوقتي لو 625 دي الاريا ستيل، طيب اقسمها على كام؟ اقسمها مثلا على باي على الاربعة في 12 سكوير، تديني قد ايه؟ تديني 6 في المتر. طيب لو انا استخدمت قطر 10، احنا لو فاكرين احنا قرينا في الاشتراطات ان انا ما ينفعش بحال من الاحوال اقل قطر عندي عند 332. هنلاقي هنا التسليح الافقي ما يقلش قطر عن 10 ملي. خلاص نروح نشوف هيطلع لي كام. هيطلع لي 8 في المتر. يبقى انا دلوقتي هستخدم 8 فاي 10 كل متر. خلاص ماشي. يبقى انا كده التسليح الفيرتيكال او الهوريزونتال هنا بقى، سوري، ماتش. يبقى انا كده الحديد الهوريزونتال هنا اعمل له ميرج، هيبقى تي 10 ات 125، اللي هي تعتبر ايه؟ تعتبر ال 8 في المتر، اللي هي 1000 على ال8. يبقى انا كده عرفت ان دوت حديد الهوريزونتال. طيب حديد الفيرتيكال
احنا قلنا ان النسبة اللي هتطلع لي هنا دي بالنسبة للوجهين زي ما قرينا. طيب يبقى انا دلوقتي احسبها بقى ازاي؟ طبعا هروح للقطاع بتاعي اشوف الدايمنشن بتاعتي. احنا قرينا ان هنا ديت 1.3 في 25. يبقى انا هقول ايه؟ يبقى انا هنا عايز مثلا وليكن 0.85%. يبقى انا هقول ايه؟ سوري، هقول 0.85 في 100. ده الحديد الكلي في نص، علشان عندي جبهتين او جهتين او الوجهين ذات نفسهم بتوع الحيطة في 1300 في 250. يبقى انا كده طلعت ايه؟ عملت ايه؟ ادي دي النسبة على 100، لان ديت النسبة ديت في 100 في نص، عشان عندي وجهين للحيطة ذات نفسها، وضربتها في القطاع الخرساني 1300 في 250. دي طلعت لي دلوقتي 1381، يعني 1382. خلاص هستخدم 1382. هستخدم قطر قد ايه؟ قطر وليكن قطر 12. نشوف هتطلع لنا نسبة قد ايه او عدد قد ايه في المتر. ما ينفعش العدد ده بأي حال من الأحوال يقل عن 5، عشان السبيسنج ما تزيدش عن 200 زي ما قرينا. هستخدم وليكن قطر 12. نشوف هيطلع قد ايه. هيطلع لنا 7 في المتر. يبقى أنا ممكن دلوقتي نقسم 7 ادي 1000 على 7، يطلع لنا 142. يبقى هنستخدم هنا، أو ممكن نكتبها هنا تي 12 ات 142 أو 140. ماشي، ونشوف النسبة ديت هتطلع قد ايه. هنعمل بالمثل 0.74، دي النسبة على 100. وقلنا ان ده الحديد للوجهين، يبقى يتضرب في نص عشان اجيبه لكل وجه. وبعدين اقوم ضربه في القطاع الخرساني 1300 في 250، هيطلع لي 1203. يبقى 1203 على باي على 4 في، نجرب برضو قطر 12 ونشوف هيطلع لنا قد ايه. كده طلع لنا 10.6، يعني 11 في المتر. طبعا ده هيجيب لنا سبيسنج صغيرة جدا. خلاص ممكن نجرب ده برضو. سوري، هنا مسافة كبيرة. يبقى ممكن استخدم 16 في المتر. خلاص يبقى انا هنا اقول 16، يبقى اقسم ادي 1000 على 6، يبقى نقول مثلا سبيسنج 160. يبقى هستخدم هنا تي 16 ات
160. نعيد الحسبة تاني. 1202 على باي 4 في 12 سكوير 12.6. تمام. يبقى أنا دلوقتي دي نسبة التسليح بتاعتي. طيب ديت هنروح نوزعها في القطاع، بس نفتكر ان احنا عندنا خلال المنطقة الحرجة بتاعتي كانت 2.3 من ارتفاع الحيطة بتاعتي. يعني ممكن نحط بس البيزمنت كان هو يعتبر ارتفاعه كان كام؟ كان حوالي هو الدور عندنا حوالي 3 متر، فبالتالي لو انا دخلت البيزمنت بس عملت له تسليح مركز 0.22%، وبقية الادوار كلها 0.1%. طيب نبتدي نروح نرسم. طبعا كل حيطة من ديت او كل كور من دوت هيتسمى باسم. هناخد من هنا كوبي، هنا كوبي، هنسمي دوت وول، نسميه وول 1، والكور اللي قدامه نسميه وول 2، ونبتدي برضو نعمل له تأكيس زي العمدان بالظبط. بس نسميه وول 1، ودوت هنسميه وول 2. تمام. ونبتدي نعمل له تأكيس زي ما احنا متعودين. بس نجيب layer الدايمنشن، ونبدأ ان احنا نعكسه. طيب تأكيس العمود او الحيطة بتتأكس من جميع الاتجاهات بتاعتها، بمعنى ان انا علشان ابعد من هنا لهنا هي 510. طيب من هنا لهنا 504. طيب من هنا لهنا 504. طيب من هنا لهنا 506. طيب من هنا لهنا نعمل بس دي موف شوية. طيب عايزين نعرف سمك الحيطة أصلا قد إيه. 250 من الناحية ديت 250. طيب نحاول ندي دايمنشن على قد ما نقدر بالنسبة للحيطة علشان يقدر ينفذها، لأنها بتبقى صعبة جدا. طيب بالمثل هنا اديله هنا دايمنشن، وهنا دايمنشن، ندي دايمنشن للليج ديت والليج ديت. الحيطة دي تبعد عن الأكس دوت قد إيه. طيب من هنا، طيب الرجل ديت تبعد عن هنا قد إيه كده. بالمثل هنا
بالمثل هنا. يبقى ديت الدايمنشن بتاعتي بتاعت كل وول. طيب عايزين برضو نرسم الحديد بتاعنا. طيب خلاص، انا ممكن BL نرسم بس قطاع الخرساني. نعمل كات ونروح هناك نعمله بيست بالشكل دوت. ممكن نديله كولوم، نعمل سكيل وليكن مثلا 2 علشان بس نقدر نشوف التسليح. طيب هنعمل ايه؟ اول حاجة هناخد من هنا اوفست، او ممكن نرجعه تاني والله 1 1 بس نزود شوية. اول حاجة هنا هناخد اوفست الكفر، اوفست 50. ده الكفر بتاعي 5 سنتي، ودوت التسليح بتاعي. يبقى اي لير تاني ماشي. ده التسليح الافقي بالشكل دوت. طيب ممكن نروح بس نختار اللاير ديت ونعمل امر دونت، ده علشان نرسم التسليح البوينت. بنخلي هو دلوقتي بيقول لي specify الانسايد diameter، ده هنخليه 0، والاوتر diameter ممكن نخليه مثلا 12. نشوف الرسمة ماشي تمام. ممكن نكبرها اكتر من كده، ممكن مثلا نعمل، او احنا دلوقتي هنستخدم قطر 12، فممكن نسيبه بالشكل دوت. نعمل له كات ونروح نحطه هنا. طيب نعمل امر نسلكت ونعمل امر array، اختصاره AR array، نوعه rectangle، هيطلع لي بيه الشكل دوت. اسلكت الاري دوت. دلوقتي انا عندي 4 هنا و3 هنا، انا عايز اعمل اري في الاتجاه دوت، فمعنى كده ان انا اخلي ال4 دول 1، يبقى ال4 اللي هنا دول اخليهم 1، يبقى كده بقى مظبوط. طيب عايزين نخلي السبيسنج قد ايه؟ ممكن مثلا نخليها احنا دلوقتي مطلعين سبيسنج هنا 140، يبقى نكتب هنا 100، نكتب هنا في ال3 140 بالشكل دوت. كده وهنعمل له ميرور بالشكل دوت. يبقى انا دلوقتي كده رسمت الحديد في الاتجاه هنا. طيب ممكن اخد الحديد ده كوبي واعمل له روتيت واخد كات واعمل له هنا بيست بالشكل دوت، واعمل لده ميرور بالشكل كده. وممكن هنا الامر دونت 0 و12، واروح احط هنا سيخ، وهنا سيخ، وهنا سيخ
وهنا سيخ بالشكل دوت. يبقى انا كده يعتبر خلصت الحديد بتاعي، وزعته لكل سايد من السايدز. طيب بس كده؟ قلنا لا، ان احنا في دور البيزمنت بتاعنا هنحط 0.2% من قطاع التسليح بتاعي كحديد مركز. طيب نحسبه ازاي؟ 0.2 على 100، قلنا ده لكل نهاية، يبقى في 1300 في 250. يبقى انا كده طلعت الحديد الاريا ستيل 650. يبقى انا عايز 650 مليمتر سكوير. طيب هنستخدم قطر كام؟ نستخدم قطر 16 وليكن في 16 سكوير. يبقى استخدم 4 سياخ 16. يبقى هروح هنا بلس ان انا عندي اوريدي سخين 12، يعني انا ممكن استخدم 6 16 وليكن. يبقى انا اروح على امر دونت 0 و 16 بالشكل دوت. طيب احنا عندنا دلوقتي العرض 250. طب عايزين نعرف اقصى حديد ينفع يتحط في العرض دوت. كنا بنحسبها ازاي؟ كنا بنقول بي اللي هي 250 العرض ناقص 25 على الفاي زائد 25. ده كنا بنجيب الحديد اللي هيتحط في العرض ده ماكسيموم 5.4، بنقربها للأقل يبقى 5. يبقى أنا عندي هنا 5 أسياخ ينفع أحطهم، وأنا عايز أحط 6، فبالتالي أعمل إيه؟ هحط 4 و2 على الصف التاني. خلاص، يبقى أنا دلوقتي هعمل كوبي وسبيس بوينت، هحط الحديد ده بالشكل دوت. انا كده حطيت سيخ هنا، ممكن مثلا اعمل له array عشان برضو نطبق امر array تاني. انا دلوقتي عندي 3 هنا، لا انا عايزهم 1 بس. طيب الاربعة دول اولا المسافة هنا احنا عايزين 4 سياخ. 4 سياخ المسافة ما بين من هنا لهنا 150. يبقى نقسم 150 على 3، لأن 4 سياخ ب3 مسافات. يبقى 150 على 3 على 3 هتديني 50. وبالتالي ممكن بالنسبة للأري دوت أقوم رايح حاطط هنا نيجاتيف 50، لأن هو في الاتجاه المعاكس. ممكن نخليها مثلا نيجاتيف 45. بالشكل دوت. يبقى انا كده حطيت اول 4 تسياخ. بعد كده بنفصل ما بين السياخ ديت، الصف دوت والصف اللي بعديه بسبيسر عشان اعرف احط الصف التاني. بيبقى السبيسر دوت مثلا وليكن قطر
10 وابدا احط. ممكن مثلا نسحب المجموعه ديت كوبي، بس دول بيبقوا 2 عشان انا عايز 6. خلاص، واحط هنا مثلا نيجاتيف 150 بره 45، وابدا ان انا اظبطها بالشكل دوت. يبقى انا دلوقتي استخدمت ايه؟ استخدمت حديد موزع للجنبين 14، يعتبر تي 12 ات 140، وركزت هنا يعتبر 6 سياخ 16. ده بالنسبة للبيزمنت داخل الايه المنطقة الحرجة. هنشوف دلوقتي هيبقوا خارج المنطقة الحرجة قد ايه. بس الفكرة ان انا هحط برضو هنا بالمثل. انا اوريدي حاطط هنا، نحط هنا سيخ، ونحط هنا سيخ، ونحط هنا سيخ، ونحط هنا سيخ. يبقى انا حطيت هنا 4. ممكن مثلا في النص كده نحط هنا سيخ، وهنا سيخ. يبقى انا يعتبر هنا ركزت كده 6 سياخ. واروح اخد المجموعة اللي انا عملتها ديت كوبي، واعمل لها روتيت، واخدها كات، واروح هنا اعمل لها بيست وتنزل مظبوطة. يبقى انا كده ركزت الحديد بتاعي. طيب هل هنا هستخدم كانات؟ لا، لان النسبة بتاعتي اقل من 1. يبقى انا كده الحيطة بتاعتي بقت مظبوطة. يبقى انا كده ظبطت التسليح بتاعي داخل المنطقة الحرجة، وابتدي ان انا اشاور على التسليح ده واكتب ان دوت تي 14 تي 12 ات 140، والمجموعة ديت او المجموعة ديت او المجموعة ديت دول يعتبر 6 سياخ تي 16. والحديد الهوريزونتال دوت احنا قلنا ان هو هيبقى تي 10 ات 125، يبقى 8 في المتر. يبقى انا كده خلصت التسليح بتاع الشير وول. وبكده يبقى احنا خلصنا تسليح الفيرتيكال elements. وان شاء الله المرة الجاية هنبدأ في تسليح البلاطات. هنشوف ازاي نصلح البلاطات، سواء تسليح افقي او تسليح رأسي. اشوفكم الفيديو الجاي. سلام.